المراقب الذكي ب9 خصائص إضافية عن جهاز ضبط السرعة السابق، حيث يحتوي على منظومة متكاملة من الخصائص التقنية تساعد رجال المرور في ضبط أمن الطريق وتشديد الرقابة الإلكترونية على الطرق والتركيز على ضبط المخالفات الخطرة التي يرتكبها السائقون، بما يعزز استراتيجية شرطة دبي في جعل مدينة دبي آمنة. ويهدف الجهاز الجديد إلى الحد من استهتار بعض السائقين بأنظمة السير والمرور وردعهم بجميع الوسائل لحماية أرواح مستخدمي الطريق، كما يمكن الاستفادة منه في عدة مواقع، وذلك لتحذير المشاة من عبور الطرق السريعة، إضافة إلى سهولة تركيبه وتشغيله والمساهمة في تأمين الفعاليات والمواقع الحيوية والهامة عن طريق مراقبة الطرق واستخدام ألواح ومكبرات الصوت للتحذير أثناء سوء الأحوال الجوية والتنبيه بالحوادث.